يعطيكم ألف عافية. وصفتي لليوم إن شاء الله رح تكون انشلادة باللحمة مع الصلصة الخاصة للانشلادة. إن شاء الله رح نعملها بطريقة وطعم جدا مميز. تابعوا مع الفيديو للأخير وتعالوا نشوف خطوات العمل خطوة بخطوة. أول إشي هون رح نعمله رح نحضر للحمة. بالنسبة للحمة هون رح نحتاج كمية من الزيت النباتي، ورح نحتاج كمان هون البصل. بالنسبة للبصل هون أنا استخدمت حبة كبيرة قطعتها على شكل مكعبات ناعمة. بنقلب البصل مع الزيت. أول ما يذبل عنا هون البصل رح ننزل الثوم، رح نحتاج معلقة صغيرة من الثوم المهروس. بقلبهم مع بعض. البهارات اللي رح أحطها هون مع البصل والثوم اللي هي الملح والفلفل الأسود، ربع معلقة صغيرة. بقلبهم. بتركهم تقريبا هون مدة دقيقة، بعديها رح أنزل اللحمة. بالنسبة للحمة هون رح نحتاج 500 جرام من مفروم اللحم. طبعا أكيد الكمية تقديرية، والوصفة هاي رح نستخدم مفروم اللحم. رح أقلبهم مع بعض، ورح أترك اللحمة هون حتى تستوي عندي تماما. طبعا عنا هون الغاز رح يكون على العالي. أول ما أشوف عندي هون اللحمة بلشت تستوي وتنشف ميتها رح أنزل الفلفل الرومي. طبعا الفلفل الرومي هون اختياري، بس هو بيعطي نكهة كثير طيبة للحمة. استخدمت حبة واحدة وقطعتها على شكل مكعبات. البهارات اللي رح نحتاجها هون ملح، فلفل أسود، بالإضافة للكمون، ربع معلقة صغيرة من كل نوع. طبعا الملح حسب الذوق. بقلبهم بتركهم تقريبا مدة دقيقة، بعديها بطفي الغاز وبهيك عندي اللحمة جاهزة. الخطوة اللي بعديها هون رح نحضر للصلصة. رح نحتاج كمية من الزيت النباتي، ورح نحتاج معلقتين كبار من الطحين، ورح نحتاج كمان هون الفلفل. بالنسبة للوصفة الأصلية بيستخدموا الفلفل الحار، أنا هون خلطت بين الفلفل الحار والفلفل الحلو. بقلبهم مع بعض. بتركهم تقريبا هون نص دقيقة حتى يغلوا شوي، وبعديه هون رح أنزل معجون الطماطم. بالنسبة لمعجون الطماطم هون رح نحتاج 4 ملاعق كبار. برجع بخلطهم مع بعض، بتركهم تقريبا مدة دقيقتين، ورح أنزل هون مرق اللحمة. في حال مش متوفر عندكم مرقة اللحمة ممكن تستخدموا مرق الدجاج. الكمية اللي استخدمته هون هي لتر من مرق اللحمة. طبعا نزلته على دفعات، نزلت أول دفعة خلطته كثير منيح مع بعض، بعديها نزلت الكمية اللي ظلت معي. رح أحكي ملاحظة بالنسبة للطحين. الطحين بالصلصة هون بيعطيها القوام الكريمي، فالأفضل إنكم ما تستغنوا عنه. البهارات اللي رح أحطها هون هي الفلفل الأسود بالإضافة لقشور البصل والثوم. مش متوفرة عندكم ممكن تستخدموا بودرة البصل والثوم. وحطيت هون ربع معلقة صغيرة من الكمون. بخلطهم مع بعض. رح أحكي بالنسبة للملح لازم تذوقوها الملح حسب الذوق، لأنه استخدمنا هون المرق فيه شوي من الملح. رح أورجيكم القوام. هيك عندي القوام ممتاز. هلا هون بخليها على جنب، ورح أبلش هون أحضر للساندويش. بالنسبة للصينية هون أنا استخدمت البايركس الكبير. أول إشي هون رح أحط كمية منيحة من الصلصة، بعدين هون رح أوزعها على كل الصينية. وهلا هون رح أورجيكم الخبز اللي رح أستخدمه. رح أستخدم خبز التورتيلا. إن شاء الله رح أحط لكم رابط تحضير الخبز بصندوق الوصف. أول إشي هون رح أحط كمية منيحة من الصلصة، بعديها رح أنزل الجبنة. بالنسبة للجبنة هون أنا خلطت بين جبنة الموزاريلا وجبنة الشيدر. دائما اللحمة الأطيب إنه نستخدم معها جبنة الشيدر. في حال مش متوفرة ممكن تحطوا كل الكمية جبنة موزاريلا. وهلا هون بلفهم. طبعا بلفها شوي شوي، واضغطوا عليها حتى إنه تكون معنا متماسكة. رح أشتغل هون كل الكمية وأرتبهم بالصينية. رح أحكي ملاحظة بالنسبة للخبز والصلصة. في ناس بتحب إنها تغطس الخبز بالصلصة وبعديها تحط الحشوة. أكيد برجع لكم. طبعا على الجهتين بتاخذوا نفس النتيجة. هلا هون رح أحطهم بالصينية. لما تيجي ترتبوهم بالصينية حاولوا إنكم تقربوهم على بعض حتى يظل معنا الخبز متماسك. هيك عندي طبعا الصينية صارت جاهزة. هاي الوصفة من الوصفات السريعة، بس بتحضروا اللحمة، بتحضروا الصلصة، بعديها بتلفوها بالخبز وبتحطوها بالصينية. هلا هون طبعا رح أحط كمية منيحة من الصلصة. الصلصة هون هي اللي بتطري الخبز، فالأفضل إنكم تكونوا كريمين فيها. رح أوزعها هون على كل الخبز. وقبل ما أدخل هون الصينية الفرن رح أحط عليها كمية من جبنة الموزاريلا وجبنة الشيدر. ممكن هون تكتفوا على الوجه إنكم تحطوا جبنة الموزاريلا، والكمية هي تقديرية حسب الذوق.
هيك عندي الصينية صارت جاهزة. هلا هون رح أدخلها الفرن. بالنسبة للفرن رح يكون عنا على درجة حرارة 200، الرف الوسط. طبعا المدة أخذ مني تقريبا أقل من نص ساعة. أول ربع ساعة شغلت الفرن من تحت، لفيت الصينية بالقصدير حتى تذوب معي الجبنة تماما. بعدها شغلت الشواية تقريبا مدة 10 دقائق. هيك عندي بعد ما طلعتها ما شاء الله ريحتها بجد جدا رائعة. على طول طبعا أول ما تطلع من الفرن بنقدمها. طعمها ونكهتها جدا شهية. بالنسبة للإنشيلادة هاي الوصفة الثانية لإلي. الوصفة الأولى عملت إنشيلادة بالدجاج، إن شاء الله راح أحط لكم الرابط بصندوق الوصف. هاي وصفتنا، بتمنى إنها عجبتكم، بتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم القناة، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس، ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.